السلام عليكم المتتبعين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانين؟ اش اخباركم؟ صحتكم لاباس؟ تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وباحسن الاحوال يا ربي كاملين، ويلقاكم هاد la vidéo بصحة جيدة. المتتبعات ديالي داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن، تنتمنى في هذا الفيديو تسمعوني بقلوبكم بقلبك وتحسي بيا وتفهمي الهضرة ديالي وتسمعني فيها اش بغيت نقول لك. انا هذا الفيديو ما كاين فيه لا شقه لا والو، كاين فيه انا اختي بغيت نخوي على قلبي، وانا بغيت نتناقش معاك، وانا بغيتك تتي تتناقشي معايا. وتنتي هاد الهضرة اللي غنقول انا واش على صواب واش ماشي على صواب، واش انا غلطه واش انا ماشي غلطه. mais اكثر هي غيقول لك انت غلطه انت هادي، ولكن شوفي مادام جيت عندك انا الا وعندك الحق تردي عليا، الا وعندك الحق تجاوبيني، والا عندك الحرية في الكومنتيرات. ما غنعاتبكش ولا غنتقلق ولا غضرني منك خاطري انت ولا انت كيما بتكونوا. ان نتوما هما عائلتي، تنقولها وتنعاود نقولها، نتوما عائلتي اللي تتسمعني واللي تلقاها في الحارة وفي الحلوة، تلقاكم معايا في اي حاجة. وربي شهادتي تيشهد على هاد الكلمة، ماشي بغيت ننافقك بها ولا بغيت نجاملك بها ولا بغيت كيما قلتي نلحس لك الكابه بها. انا تنقولو وربي هو اللي عارفني. تنتمنى خوتي ديروا واحد like و commentaire. اول حاجة البنات، انايا تنتعرض للتنمر بزاف في التيك توك وما عنديش الحق نجاوب تما في التيك توك، ما عنديش نجاوبهم الحق في التيك توك. غنجاوبك هنايا وغنجاوبك في الفيسبوك، اللي الصفحة ديالي في الفيسبوك، الصفحة الرئيسية الحورية ام اميره اللي عندي page وحده هي اللي عندي. واختي تنتعرض للتنمر بزاف اختي في التيك توك، وانا الدريات ديال التيك توك كما قلت لكم هنا غتجيو هنا وغتلقاوني هنا اختي غادي نجاوبكم. درت هذاك الفيديو ديال يا ماما فين بابا مع اميره اليوم في الصباح، يا ماما فين بابا انا بغيت نشوفه. قلت ليها الله في ال disque، هذا ال disque الله الله يا بنيتي، دارها الكافر وراح وسمح فيا. في انا درت الثقة، في انا درت الثقة حتى من دارنا جراو عليا. وال disque انا تنشرح لكم بالخشبات، تنشرح ديال اليوتيوب ديالي حيت ما عارفين. وفي ال disque قالت لي البنت سترد على الام ديالها تتقول لها الغلطة انتي دايراها وانا اللي رحت ضحية. وهذاك ال disque vraiment تيحطمني انا، vraiment هذاك، vraiment هذاك ال disque انا تيحطمني في النفسية ديالي من الداخل. ولكن ما تيدلش على هذا انايا نادمة ولا دايرة شي حاجة، لا. كأي بنت كنا البنات تنخطئوا، كما تنقول البنات اللي غادي يتنمروا اللي داروا من الدجاج ما يضرب دار خوه بالحجر. حنا كنا بنات، كنا عيالات تنغلطوا، كنا ضعافات، كنا تنثيقوا في الرجالة، وكنا تيضحك علينا بشكل ما تنثيقوا به. حنا العيالات ضعيفات، واللي ما قالتش ضعيفة ما انها هي ضعيفة لما قالت الصراحة. حنا ضعاف. وانا كنت ضعيفة في هذيك اللحظة. انا اللي غنعاود لكم دابا البنات، يعني انا ترددت وما تنبغيش انايا نعاود كيما تنقول اسراري ولا تنبغي نعاود شي حاجة، ولكن انا شفت الحقره بزاف، تنشوف البنات تيحقروني بزاف، وتنشوف تتعاتبوني بزاف على شي حاجة اللي نتوما خليتو الحاجة الزوينة اللي خصكم تعطيوني ال bonjour عليها يا البنات، تتعاتبوني على شي حوايج اللي ما عنديش ذنب فيهم. هالمشكل كيما نقولوا انا غنمشي معكم غير نتوما على دوك الكومنتيرات ديالكم، غنمشي معكم نتوما ونهضر معكم، غنمشي معكم على بحث. انا غنجاوبكم على الكومنتيرات ديالكم، انا ما غاديش نقول لك والو، ان انت حره. انت سمعتي ال disque، انا عطيتو عبره لاي ام. هذاك ال disque عطيتو ماشي حطيتو لك غير على راسي انا بالضبط، حطيتو لك عبره على اي ام تتكون غلطت، يكون ضحك على شي واحد، تضحك على ذكر ماشي راجل. كاين فرق ما بين الذكر وكاين الفرق ما بين الراجل. البنات الراجل هو اللي ما تيتخلاش على المراة وما تيتخلاش على ولادو، والذكر راكم نتوما عارفين، الذكر راكم عارفينه. انا ما تنعممش، والتعميم لغة من الجهالة ياكم. باش نقول لكم ما تنعممش، حيت انا عارفه عندي الرجال متبعيني، الرجال ماشي الذكورة. كما قلت لكم كاين الفرق ما بين الذكورة وما بين الرجال، حيتاش باش ما نتوما غدوزوا ليا. اجي اختي نقول لك واحد الكلمة على اميره، وهذا الفيديو غيبقى مسجل، واميره غادي تكبر وغادي تشوف، واميره غتشوف فيديوهات كاملين. انا ما نادماش. تتقولوا لي درتي غلطه وجبتي اميره وكرفستها، ما نادماش على اميره، وعمرني ما غندم على اميره، ومفتخره براسي وتنفتخر براسي ام الاميره. ما غنحضرش راسي ونقول انا تنفتخر بنفسي وتنفتخر باميره، واميره غتفتخر بحوريه، حيتاش حورية تحماق على اميره. حورية هي اميره واميره هي حوريه، ما كاينش. اميره توأم روحي وانا توأم روحها، وعمرني ما ندمت على بنتي، وبنتي عمرها ما كانت غلطه بالنسبة ليا. انا تنعتبرها message من عند الله سبحانه وتعالى، تنعتبرها شعار جاني من عند الله سبحانه وتعالى، صيفطوا لي ربي، حيتاش عوضني ربي. شاف تماره وشاف الحقره وشاف الدل اللي تعرضت ليه هاد الخلقة الضعيفه، هاد العبده الضعيفه، وشحال من وحده متعرضه لي غير انا. تتشوفوني كاملين، تنقولوا لكم بوجه مكشوف وقدام الناس اللي متبعيني، وكاينين بنات مخبين في قلبهم ما كاينش اللي يسمعهم، فهمتي؟ اما انا كاين اللي يسمعني وتتشوفوني. يعني كل وحده عندها بزاف، كل وحده مخبيه، ها كل وحده وكيفاش ظروفها. غير البنات ظروفهم مخبينهم، ما لقاوش لمن يعاودوهم، وشخصيتهم ضعيفة باش يعاودوه. انا شخصيتي قويه، تنقولها قويه، وتنفتخر بنفسي وتنفتخر براسي، وما غاديش ندم. ولو كانت عاتبيني كاع في الكومونتيرات، كما قلت لك خذي راحتك، كما قلت لك اختي. واميره ناضوا على باها، ماشي انا اللي خاسره، ماشي اميره اللي خاسره، باها هو اللي خاسر، باها هو اللي خسر جوهره، خسر جوهره اميره وجداها وعماتها وعائلة باها، عائلة باها كاملين فرقوا اميره، ما فرقونيش انا مع باها. انا باقا في الذمة ديال راجلي. انا باش نقولها لكم البنات، انا باقا بالعقد ديالي، ها هو بالعقد ديالي بحال مدنيتي، ولكن فرقوني مع باها وما فرقونيش انا. انا مكملة حياتي، انا مكملة حياتي، انا حياتي غنكملها. ربي غينسيني ونسيت. فرقوا اميره مع باها، وباها هو اللي خسر جوهره، عطاها ليه كنز، عطاها ليه الله سبحانه وتعالى، عطاه اميره وخسرها وما عرفش بقيمتها. الناس تتبغي الولاد، الناس تتقلب عليهم بالريق الناشف، الناس خسرت فلوس، الناس بخلات كداوي. الله يعمر ربي يفك حزامهم في هذا النهار ديال اليوم، ولا يحرمهم من الوليدات في هذا النهار ديال اليوم. ماشي تنتشفى فيكم، ولكن تنقول كاينين بعض الناس باغيين الولاد وما لقاوهمش. اما هو ربي عطاه بنت، عطاه جوهره، عطاه كنز في الدنيا وتخلى عليه، وتخلى عليه وما بقاش بغى يشوفها ولا تيشوفها ولا هذا. انا ماشي تنلحس ليه الكابا هنايا، ولا غتقولي تلحسي ليه الكابا توحشتي كما تتقولوا لي في الكومونتيرات لهيها توحشتيه وتديري بالعاني هكا. انا نسيتو، شتي انا ما بقيتش تنعرفو واش كاين، ولكن بنتو تنقول ليها باك زوين، تتسولني قسما بالله هو اللي زرع فيا وفيكم الروح، اللي زرع فيا وفيكم الروح. تتجي عندي وتتقول لي ماما فين بابا، ماما فين بابا، ماما فين سوفوس. تقول لي سوفوس، هي تسقمش يوسف، تقول لي سوفوس فين سوفوس ماما. تنقول لها باباك خدام بنيتي في الصحراء، باباك ما كاينش، باباك خدام وباباك زوين وراه سول عليك، راه ملي كنتي في المدرسة باباك راه عيط وسول عليك، باباك راه سول عليك. تخيلي قسما بالله، تخيلوا انا قلت لكم تنعاود لكم كلشي، قسما بالله، قسما بالله البنات، قسما بالله واللي زرع وزرع فيكم الروح، وهادشي اللي غنقول لكم قسما بالله. كنا في المحكمه البنات، قدام القاضي. قسما بالله البنات دخل، قسما بالله ما تنكذب عليكم، دخل المحكمة وبنتي مشات عنده تجري، مشات حداه في المحكمه، مشات حداه. قسما بالله ما باسهاش، والله ما باسها. وقال لي القاضي قال لي بوس بنتك، قال لي بوس بنتك وهضر مع بنتك، هضر مع بنتك وبوسها. قال لي لا سعادة القاضي، بس ديك الجلسة دازت عليها شهرين. وتخيلي من عندنا خارجين من الجلسه. علاش قلت لكم هو اللي خاسر ماشي انا اللي خسرت. خارجين واميره غادي وتديرها هكا، غادي وتدير هكا. تنقول لها اميره شوفي قدامك ما تشوفيش وراك. ما باساش، ما باساش. تما شديتيه وطفيتيه من قلبي. كنت تنحليه شوية وكنت تيبقى فيه، وكنت طفيتيه من قلبي بحال عمرو ما كان. ملي ما بستيش بنتك بحال عمرو ما كان. وتنجي وتنشوف فيها، قالت لها شوفوش سي، وما قاداش نبكي قدامها. وتنقول لها اه بنيتي باباك مشى خدام، حنا مشينا جبنا ديك الورقة وباباك راه مشى خدام وراه غيجي وراه سول فيك وراه عيط وقال لك فين اميره. وتنسمع الفوكالات ديالو، قسما بالله تنسمع الفوكالات ديالو الاولين ملي كان تيهضر معاه تيقول اميره بنتي توحشتك وهذا ودوك اللعيبات. تنسمع نقول هاتي باباك راه صيفط ليك، باباك راه صيفط ليك، باش ما ننزلش، باش بنتي ما تطلعش عندها واحد العقدة نفسية خايبة ولا شي حاجة خايبة. والو تتفرح تبدا تضحك، بابا زوين beau gosse. ماشي تنقولها ليه هو باش يلحس كابا ولا باش يحن، صافي راه هو تنقول لكم هو اللي خسرها، انا ما خاسراش. انا تنقول لكم هادشي تنقول تنفتخر بنفسي، تنفتخر بنفسي حيتاش اميره انا ما تخليتش عليها. اميره انا هزاها وغنهزها هك هك في سناني، غنهزها في سناني. شي حيدوا لي اليدين هادو ما يبقاوش عندي، يتحيدوا لي ايديا، يتحيدوا لي ايديا، دي ربي ايديا غنهزها بسناني هكا هكا، نهزها بسناني وغادي نكحز هكا على كرشي وغنهز بنتي في سناني وما نفوتهاش. هو اللي خسرها. والتقليد على امو وعلى خواتاتو وعلى عائلته اللي فرقوا ديك البنية مع باها، فرقوها مع باها وحرموها من كلمة بابا وداو ايتم مع الله سبحانه وتعالى. انتي دوزتي ما غتموتيش، ما غاداش في الكبر. انتي يا طفلتي ما مراش عندك بنتك عندها 10 سنين معيشه غير مع امك، ما حسيتيش بهذا الاحساس؟ زعما كاين عندك بنتك عندها بنتها مفروقه على باها، صافي انتي مفروقه مع بنتك، مفروقه مع الاب، حرمتي تا بنت خوك حرمتيها من كلمة بابا، كلكم حرمتيها من كلمة بابا. اش غتقولوا لله سبحانه وتعالى؟ اش غتقولوا لي باش غتلاقيو وجهكم مع الله سبحانه وتعالى وباش غتواجهوا الله سبحانه وتعالى؟ غتقولوا لي الدنيا فايته، غتولوا بنتي تطلبوا في يوم غدا قدام الله، غتطلبوها باش تسمح لكم وما غتسمحش لكم، غتطلبوني انا باش نسمح لكم وما غنسمحش لكم. ان السماحة ما دوزتوش علينا قلينا انا وبنتي. انا نسمح لكم، شو انا نسمح لكم، انا قلبي بيض، نتوما عارفين حليبه بلا فريره، غير ديك الحليبه وفوق من واحد الفريره ديري لها هكا، انا هكا انا قلبي بيض. كاين اميره عمرها ما تسمح لكم حتى حرمتوها من الحنان ديال الاب، حرمتوها من الحنان ديال الام، ما بقاش تقول بابا. الوليدات تدي وليداتهم للمدرسة وتتكونوا الاباء شادين وليداتهم بيديهم، وانا غادا هزاه وانا تنفتخر، انا باها تنفتخر بيها وما غيبقاش فيا الحال، وبنتي غتفتخر بيا، غتفتخر بيا. والدليل على داك كامل داكشي اللي دوزو عليا، وعمرني ما طيحت الصورة ديال باها من عينها، وما نطيح الصورة ديال باها. يقدر انت باها، تقدر انت باها، انا عارفه كتشوف هذا الفيديو، تقدر انت باها، تقدر يبتليك الله سبحانه وتعالى بشي مرض خايب، يقدر يجيك شي حاجة خايبة، يقدر دوك الناس اللي دايرين بك حاليا وباغينك على فلوسك، اللي دايرين بك حاليا وباغينك على فلوسك، يقدروا واحد النهار تخلي ديك الخدمة اللي شادينك عليها وداك الشيء، يقدر هادوك اللي دايرين بك غيتخلاو عليك كاملين، غيتخلاو عليك كاملين. وشوف كلشي ممكن، كلشي ممكن عند الله سبحانه. الا كنتي طالع غادي تنزل، ولا كنتي نازل غادي تطلع. يقدر يسمح تبقى ربنا خلقتنا، ويقدر ربي يبتليك بشي حاجة خايبة، وتقدر مع الايام بنتي ما لقاتكش في الصغر، انت ما غتحنش فيك في الكبر، تقدر ما تحنش فيك. تقدر تحن فيك، تقدر ما تحنش فيك، تقدر يبتليك الله، تقدر تاني تلقى الخير في هاد البنت، تقدر تلقى الخير. نقولوا طلقتي مني انا، نقولوا غنطلق انا وياك ولا غنتفرق انا وياك، نقدر نقول غنتفارق انا وياك، ممكن انا وياك غنطلقوا. كاين بنتي اش ذنبها؟ ذنبها حتى حاجة. وتقدر هذيك البنت تقدر انت تطلقني وتقدر تمشي في حالاتك وتقدر تتزوج وتقدر تبني حياتك وتولد وليدات، وهذيك البنت تقدر تلقى فيها الخير على كل شيء. اميره تقدر تلقى فيها الخير على كل شيء، ولكن انت ضيعتي واحد الكنز عطاه لك الله سبحانه وتعالى، ضيعتي واحد الرزق، واحد الامتحان عطاك ربي. مشكل ربي امتحنك عطاك بنت. البنات راه شي حاجة مقدسة عند الله سبحانه وتعالى، عطاك ربي، خاصك تكون بار ببنتك، خاصك تبر بها باش تبر بك حتى هي ملي تكبر. راه ما غتبقاش صغيرة، ما غتبقاش عندك 28 سنة، وانا ما غتبقاش عندي 28 سنة، غنكبروا، كنا غنكبروا وغيجي الشرف والصحة تتعيا وكل شيء. لواحد الوقت ما تقدرش تبقاش عندك فلوس، قدر ربي يبتليك بواحد المرض، خسرتي بنتك، خسرتيها، غتكبر وغتخسرها. وهذوك اللي غروك وخلاوك ضيعتي بنتك وضيعتي كل شيء، اش غتقولوا لمولاكم؟ اما انا راه ما خاسراش، انا ربحت، انا راه ربي عوضني، انا ربي عوضني بكنز، عوضني ببنتي، عوضني بحياة، ربي عطاني واحد الكنز اللي هو اميره. شتي يقول لي، تقولوا لي هاكي رجليك حورية، عزاز عليك رجليك، بغيتي رجليك؟ نقول لكم ما بغيتش رجليا. تقول لي بغيتي ايديك؟ نقول لكم ما بغيتش يديا، بغيت اميره، وبغيت لا رجلي لا ايدي، بغيت اميره. وعمر بنتي ما غنتخلى عليها، وبنتي هي سبب العزيمة ديالي، وتنفتخر براسي ببنتي، وبنتي غتفتخر بيا انايا. نتوما اللي تتعاتبوني، بنتي بالعكس غتفتخر بما، وفيديوهاتي يشهدوا عليا، فيديوهاتي تيشهدوا عليا بلا انا ديك البنت ما تخليتش على ديك البنت، هزاها في سناني وغنبقى هزاها وملبسها احسن لبس كلشي. ها هو غنحط لكم الفيديو ديال اللبس الواعر اللي ضاربه ليها، ونضرب لها اللبس الواعر ونكسيها ونقريها بجهد الله، بجهد الله، بجهد الله سبحانه وتعالى. اميره غتقرا، اميره غتوصل للحلم اللي باغا انا، اميره غتوصل اعلى المراتب، ويا ربي يطول ربي في العمر ويخلينا ربي هاد اليوتيوب، وغتشوفوا نتوما المتتبعات وغتشوفوا هادشي على عينيكم، غتشوفوا اميره غتوصل في اعلى المراتب بجهد الله. ماشي بجهدي، بجهد اللي خلقها واللي صيفطها للدنيا، وربي ما صيفطها للدنيا تعرف كاين شي سبب علاش جاية اميره للدنيا، ربي اللي عارف السبب علاش جات اميره. الا مكتب لها ربي شي حاجة راه غدوزها بنتي، وبنتي كما تنقول ما غنتخلاش عليها، وانا تنفتخر بنفسي. علاش ما تشوفوش هادشي الايجابي؟ مثلا هادشي الايجابي علاش ما بانش لكم؟ بالله راه انا من ذوي احتياجات الخاصة وهازه بنيه ومربيها وتنعطيها الحنان وما حارمها من حتى حاجة. لو كان الحنان يا ربي ديال الاب تعطاك، لو كان نعطيه ليها، وتنحاول نعطيه لها، تنحاول نوصل لها الحنان ديال الاب، تنحاول نكون كل شيء، نحاول نكون صاحبتها، نحاول نكون اختها، نحاول نكون امها، نحاول نكون باها، نحاول نكون عمتها. يعني علاش ما جاتني بغيتي عمتي، انا هي عمتك، نهزك ونبوسك ونلعب بك، عميتو واش بغيتي، انا هي عميتو. زيدي داكشي الدور اللي كان عندي عمتها غنديرو انا. مثلا عمتها غتهزها وغديها تكسيها ولا غيضربها شي حد وعمتها غدافع عليها، انا غادي نديرو، غندير دور العمه. انا خالتها غندير دور الخالة، انا باها غندير دور الاب، غنكون حنينه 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 عليها كأم، وغنكون شديدة عليها كأب. الاب تيكون تيكرف شوية، والام تتكون حنينه شوية، وغنعطيها هادو كاملين. غنمشي بالتوازن، غنعطيها الحنان ديال الام، نفيض عليها حنان الام، وغنعطيها الحنان ديال الاب، ونعطيها الصرامه شوية ديال الاب، ونعطيها الحنان ديال الام، ونعطيها ثاني شوية الصرامه ديال الام، وغادا داكشي ميزان ما يطلع ما يهبط. غنمشي بحال هكا دقه دقه، وبالنقاش، ونتحاور معاها، ونجلس انا وياها à table، نضربهاش ولا غنعاتبها ولا. بنيتي اميره ملي غتوصل لواحد l'âge 11 عام، 12 عام، 14 عام، غنجلس معاها في الطبلة. اميره. ها قصتي يا بنيتي، ها وقع ليا وها وقع ليا وها وقع ليا مع باك، وها وقع ليا وها وقع ليا وها وقع ليا وها وقع ليا. تنتمنى بنيتي ما تطيحيش في الغلط اللي طحت فيه انا، داكشي اللي دزت منه انا تنتمنى ما تدوزيش منه، تنتمنى ما تخليش شي واحد يضحك عليك، تنتمنى بنتي تقراي. وهادوك اللي حقروك بنتي، جداك اللي حقراتك وما بغاتكش، بيني لجداك، سيري شوفي جداك وسيري كسي جداك اميره، كسي جداك وسيري عندها جداك هذيك، واخا لاحتك تتبقى جداك. سيري شوفي عمتك تتبقى عمتك، واخا تخلات عليك عمتك وما سولاتش فيك في الاعياد وما سولاتش عليك مريضه، شوفي عمتك بنيتي. سيري هذاك باك، هذاك باك واخا تخلى عليك باك اميره، بر الوالدين اميره، هذاك باك اميره ما تخليش على باك، تيبقى باك. خلي الحساب حتى عند الله سبحانه وتعالى وتحاسبي معاه. اما في الدنيا باك غتهزيه كباك، لا لاحك هو انت ما غاديش تلوحيه، تيبقى باك اميره، تيبقى جدك اميره. جدك ما سولش فيك بنيتي ولاحك وشد بنت بنته، شد بنت بنته وحاز بنت بنته، وجدك حازت بنت بنتها ولاحتك انت بنت ولدها، والولد الواحد عنده ولد واحد لاحت ليه بنته، عنده ولد واحد بنته لاحتها ليه باش تشد ولدها وتشد فلوسه. شديتي الفلوس ولحتي ولدك، لا كان عزيز عليك ما غتلوحيش ليه بنته، ما غتحرميش من بنته. الا كان ولدك عزيز عليك تقولي لا وليدي هذيك بنتك، لا وليدي السخط الرضا. الا كانت مرتك خايبة، الا كنت انا غلطه، تدخلي لا وليدي على وجه بنتك، لا وليدي ما تلوحش بنتك، حنا ما تلوحوش تريكتنا، تلوحوش دمنا، لا سلالتنا ما تلوحها، سلالتنا تنشدوها تنتشبتو بها وليدي. لا هي خايبة خليها وشد بنتك تشبت ببنتك وليدي، ماشي طلقها. 6 المليون نعطوها عليها، 10 المليون نعطوها عليها. اش غتقولي الله؟ اش غتقولوا الله سبحانه وتعالى؟ انا راه عايشه برزقي، انا راه عايشه برزقي ورزق بنتي، انا عايشه في رزق بنتي، وربي انا تنسبب وربي تيعطيني الرزق، وغدا بالنية. وحلبت عليكم الحليب وحلبتوا عليا القطران، عمرني عدوزتي ما خليتها لك في قلبك، عمرني يا شيخي ما خليتها لك في قلبك، عمركم اخواتات راجلي واش عقرتكم. وكاينين بزاف البنات، انا غنعاود لكم هادشي، وبغيتو تعرفوا كلشي انا مستعدة نعاود لكم، وفخوره بنفسي. الا بغيتو تعرفوا القصص ديالي ونجلس معاكم بحال هكا وتسمعوني بقلبكم، انا مستعدة وانا فخورة بنفسي وتنعتز بنفسي. ما غاديش ننزل، ما غينزلنيش commentaire ولا غنقول لا علاش عاودت القصة ولا علاش. انا فخورة بنفسي وتنعتز بالنفس ديالي ونعتز ببنتي وفخوره ببنتي، وبالاميره فخورة بامها. فهمتوا؟ وانا ليا الله، احنا انا واميره تنعرفوا الله، والله تيعرف حورية واميره، تنعرفوا واحد اللي هو الله، انا وبنتي، والله تيعرف حورية واميره، وعارفنا وعارف قلوبنا اش فيهم. الكلمة الوحيدة اللي نقول حسبي الله ونعم الوكيل في اللي ظلموني وقهروني وقهروا بنتي. نحبس لكم اليوم هنا، بغيتوني نزيد نكمل لكم انا مستعدة وبروح رياضية، واللي بغيتو تعرفوه انا مستعدة نطلع فيديو ونجاوبكم. تهلاو في راسكم.